وهي تنادي: وأبدا ومحمدا. ماذا صنع القوم بك يا بنت محمد؟ يا علي، لقد دخلوا علي داري بدون إذن مني، وأسقطوا جنيني، ونبت المسمار في صدري. اصبري يا بنت محمد بما عهد إليك النبي. يا فضة، مولاتك فاقبلي منها ما تقبل منه النساء، فلقد أسقطت جنينها المحسن، وإنه لاحق بجده رسول الله صلى الله عليه وآله، فيشكو إليه ما صنعوا به وبأمه. ويحكم، أبكم جرأة على فعل هذا بابنة رسول الله صلى الله عليه وآله؟ ويحك يا عمر. لا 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 يا علي، لا تقتلني أرجوك، لا تقتلني أرجوك يا أبا الحسن، بالله عليك لا تقتلني، لا تقتلني يا علي. والذي كرم محمدا بالنبوة يا ابن صهاك، لولا كتاب من الله سبق وعهد عهده إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلمت إنك لا تدخل بيتي. مرنا يا علي، هيا مرنا يا مولاي، والله لنقلبنها عليهم ولا يستطيعون أمرا بعد أمرك يا أمير المؤمنين. نعم والله الذي لا إله غيره، لنقتل دونك يا أمير المؤمنين. فداك نفسي يا مولاي، لنضربن بالسيف حتى نقتل. نعم، أمرنا يا مولاي، أمرنا يا علي. كفوا رحمكم الله، واذكروا عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما أوصاكم به. تبا لكم من قوم تركتم الحق وأنتم تبصرونه، حتى أصبح الجور هواكم وخالفتم سبيل الحق. سود الله وجوهكم كما سود قلوبكم، تثبون على خير خلق الله من بعد رسوله، وتحرقون داره وتغصبون حقه. قاتلكم الله، أما تعلمون أنكم تقاتلون ولي الله وأتيتم بالضغائن والجهل، تنكرون حقه ووصية رسول الله فيه؟ ويحك يا عمر، ألم يقم رسول الله بغلق منازلكم جميعا وترك منزل علي مفتوحا بأمر الله، وها أنت الآن تحرق عليه داره؟ ويحكم، ألم يكن رسول الله يطرق الباب ويستأذن الدخول على بيت فاطمة عليها السلام، وأنتم تعلمون أنها فردة كبده وسيدة نساء العالمين، وهذا الحسن والحسين ريحانة رسول الله وسيدا شباب أهل الجنة. أفيكم رجل قال بحقه رسول الله: من كنت مولاه فهذا علي مولاه، غير ابن أبي طالب، فبئس ما خلفت رسول الله في عترته. كف عن هذا يا سلمان، فوالله لا يبرح مكانا حتى يذهب معي إلى المسجد ويبايع الخليفة. فإن لم أفعل فما أنتم صانعون؟ إذن
والله نضرب عنقك. كذبت والله، إنك لا تقدر على ذلك، إنك ألأم وأضعف من أمرك هذا. مهلا يا أبا الحسن، مهلا. لا نجدد عليك ولا نكرهك، ولكن لا نريد منك أن تخرج علينا وتمتشق سيفك على خلافتنا. يا معشر المسلمين والمهاجرين والأنصار، أناشدكم الله، أسمعتم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يوم غدير خم: من كنت مولاه فهذا علي مولاه. وفي غزوة تبوك: يا علي أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. يا علي، كل ما قلت حق، قد سمعناه بآذاننا وعرفناه ووعته قلوبنا، ولكن سمعت رسول الله يقول بعد هذا: إنا أهل بيت اصطفانا الله وأكرمنا واختار لنا الآخرة على الدنيا، وإن الله لم يجمع لنا أهل البيت النبوة والخلافة. الله أكبر! ما أشد ما وفيتم بصحيفتكم التي تعاهدتم وتعاقدتم عليها في الكعبة. إن قتل الله محمدا أو مات لتزون هذا الأمر عنا أهل البيت. نعم يا أمير المؤمنين. الغالب علي بن أبي طالب. ما لكم كيف تحكمون؟ والله إن هذه اليد الطاهرة أحق أن تقبل وتبايع. نعم والله، وأنتم تعلمون بأن عليا أعلمنا وأعدلنا وأتقى رجلا في سواد المسلمين. كفوا عن هذه الأباطيل والأراجيز يا ابن أبي طالب. والله لأضعن حمائل سيفك في رقبتك ولتبايعن أو نقتلك ذلا وصغارا. ويلك يا عمر، ما أسرع ما خنتم الله ورسوله فينا أهل البيت. خلوا ابن عمي، والله إن لم تكفوا عنه لآتي قبر أبي ولأصيحن إلى ربي. يا سلمان، أدرك بنت محمد، فوالله إن رفعت يدها إلى السماء لا يناظر بالمدينة أن يخسف بها، فأدركها يا سلمان. نعم نعم يا مولاي. يا بنت رسول الله، إن الله بعث أباك رحمة للعالمين، فارجعي. يا سلمان، يريدون قتل علي. يا بنت رسول الله، إني أخاف أن يخسف في المدينة، وعلي بعثني إليك يأمرك بأن ترجعي إلى بيتك. إنا لله وإنا إليه راجعون. إذن أرجع وأصبر وأسمع له وأطيع. ارجع يا قنفذ إلى فاطمة وأوجعها ضربا بصوتك هذا. هيا ارجع. من الذي أخرجك يا فاطمة وأنت بهذه الحالة، وإن الأمر قد قضى وقد أخذنا البيعة من علي غصبا؟ يا شيعة يا موالين، انفذ لك زحاف على السيف. ثم أقول لك يا فاطمة سنأخذ البيعة من علي. فمزق جنبها ورجع الآخر، جعل يضرب فاطمة بالسياف حتى اسود مجدها. اضربها يا قنفذ، اضرب. عبدا ضربني للكسر كرهه. خذي يا بنت محمد. يا من ضربة القاضي
وفاطمة. اضربها بكل قوتك يا قنفذ، اضربها وليحسى محمد يوم القيامة إن قال لقد قتلتم عدتي. يا قنفذ، يا قنفذ، كف عن الضرب، كف عن ضربها، دعها تنهض يا قنفذ. أجورنا وأجوركم مأجورين إن شاء الله.